السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الحصة الأولى ديال لي زامورتيسمون. غنحاول نشرح فيها لامورتيسمون بطريقة مبسطة جدا باش كلشي يستافد. في هاد الحصة الأولى غنحاولو نشرحو لا نوسيون دامورتيسمون، لي كونسيبت فوندامونتال، سيستيم دامورتيسمون أو بيان لي مود دامورتيسمون، لي تريتمون كونطابل دي زامورتيسمون يعني لي زيكريتور كونطابل et la cession des immobilisations. La notion واحد petite définition باختصار على قبل l'amortissement. L'amortissement, c'est la dépréciation et la constatation comptable d'un amoindrissement de la valeur d'un élément d'actif résultant de l'usage, du temps, des progrès techniques. يعني l'amortissement هو واحد la diminution probable d'une valeur d'un élément d'actif. ماشي réellement كتنقص ديك la valeur mais comptablement كتنقص. وهادو عندهم هاد الكلاس ديال l'amortissement عندو علاقة مع les éléments d'actifs يعني الكلاس 2. وبالنسبة للكلاس 2 كما شفتو في البرومييغ اني ou bien premier semestre, classe 2 fait des immobilisations. Quelle immobilisation non valeur, corporelle, incorporelle, financière, autres immobilisations corporelles. Quels les amortissables, quels les non amortissables. Certaines immobilisations ne s'amortissent pas. Généralement, on les provisionne. كاينين يعني تقريبا الكلاس 2 كامل amortissable إلا هاد لي 3 éléments. Les terrains, le fonds de commerce, les obligations financières. هادو كنديرو ليهم provision parce que la valeur ديالهم n'est pas constante, elle change par le temps. Les concepts d'amortissement يعني لا باز باش بإمكاني نخدم هاد التاس ديال l'amortissement خاصني نعرف واحد كاينة واحد لا فورميل فيها دي كومبوزون خاصني نعرف سميتهم انايا لي كونسيبت. اول حاجة عندنا لا فالور دوريجين ou bien la valeur d'entrée. C'est le coût d'acquisition de l'immobilisation amortissable hors taxe. يعني le coût d'acquisition هو ثمن الشراء. يعني نقدر هنا نفرق بين داكشي اللي كنا كنديرو في حالة لي فاكتوراسيون، كنا كنقراو دائما achat de marchandise acheter marchandise، ما كناش كنقراو acquérir ou bien acquisition. يعني هاد كلمة acquisition tout simplement عندها علاقة مع لي زيموبيليزاسيون، عندها علاقة مع لي ماتيريال. يعني أنا باش نحسب هاد لا فالور دوريجين سوا كتكون عندي في التمرين معطية سوا كيكونو عاطيني دي كومبوزون. Valeur d'entrée ou bien la valeur d'origine est égale prix d'achat plus les frais de montage ou bien les frais de transport ou bien les frais d'installation. Par exemple, أنا غنشري واحد الكليماتيزور ب2000 درهم، لو فري ترونسبور 500، يعني غتولي مقيومة عليا 2500 عاد بليس لو فري دانستالاسيون 300 غتولي 2800. يعني لا فالور دوريجين بشحال تقامت عليا انا هاد الكليماتيزاسيون 2800 درهم. ودائما لا فالور دوريجين كنحسبوها اور تاكس. فيت اتونسيون لهاد اللوكا هادي باسكو لامورتيسمون كنحسبوه اور تاكس. دوزيام كومبوزون سي لا ديري دامورتيسمون. هاد لي ديري دامورتيسمون كيكونو معطيين من هاد الدولة. يعني كاين واحد لو موديل ديال الفيسكاليتي كيكونو فيه لي ديري. C'est la durée conventionnelle de la dépréciation de l'immobilisation amortissable. J'ai 3 exemples. Par exemple, matériel transport 5 ans, les frais préliminaires entre 3 et 5 ans, matériel outillage 10 ans. يعني هاد
هاد لي ديغي كيكونو معطيين في الاكسرسيس، اي مع المدة مع المداومة كتولي عارف كل ماتيريال شحال لا ديغي دو في ديالها. Troisièmement, le taux d'amortissement. Le taux d'amortissement, c'est le taux qui servira de base au calcul de la dépréciation annuelle. يعني أنا هاد لو طون ولا ديغي ولا فالور دوريجين هادو كاملين تلاتة كيساعدوني باش نحسب أنا ديك لا ديبريسياسيون أنيوال. هاد لو طون كيفاش كنحسبوه؟ ديجا حنا يعني قارين لي بورسونتاج كيفاش كيتحسبو، كنديرو 100 على ان. كيما مثلا نيت في لامورتيسمون طون est égal 100 sur n، ou bien بغيت نعرف لا ديغي كندير n est égal 100 sur le temps. Exemple, n هي لا ديغي est égal à 8. t est égal 100 sur 8 est égal 12,5%. n est égal à 25. t est égal 100 sur 25 est égal à 4. Par exemple, à l'inverse, عطاوني لو طون وبغيت نعرف لا ديغي، facile. t est égal à 20%. n est égal 100 sur 20 est égal à 50. هاد لي كومبوزون اللي كنا دوينا عليهم دابا، او بيان اللي سميناهم كونسيبت دو باز، او بيان لي كونسيبت دامورتيسمون، هما اللي غادي يساعدونا باش نحسبو لا دوطاسيون او لا نويتي دامورتيسمون. سي كوا لا دوطاسيون؟ سي لو مونطون دو لا ديبريسياسيون انيوال، حيت حنا لامورتيسمون من العام للعام عاد كنحسبو. هداك الشي علاش تسماو لي ترافو دانفونتير، l'amortissement, provision, régularisation, aussi le stock. Si le montant de la dépréciation annuelle, ce montant peut être constant ou variable, selon le système ou le mode d'amortissement applicable. يعني هاد لا ديبريسياسيون سوا غتبقى لينا كونستون او بيان فاريابل على حساب هداك لو سيستم اللي خدامين بيه حنايا في لا سوسيتي او بيان في ليكسيرسيس، حيت كاينين دو سيستم. مبغيتش نحرق المراحل، نبقاو غاديين دقة دقة. Exemple, une voiture d'une valeur 10 000 dirhams. Dotation est égale 100 000 sur 5 est égale à 20 000. يعني la dotation حسبناها، شدينا la valeur globale ديال la voiture ou bien la valeur d'origine، قسمناها على la durée de vie، عطاتنا 20 000. Chaque année, cette matériel perd une valeur de 20 000 dirhams comptablement. Et ce n'est pas réellement, mais comptablement. Cinquième composant, la valeur nette d'amortissement, la VNA. Soit كاينين اللي كيقولوا لها la VNA، كاين اللي كيقولوا لها VNC. C'est la même. La VNA, la valeur nette d'amortissement. Le VNC, c'est la valeur nette comptable. Pour l'exemple précédent, si on demande de calculer la valeur qui reste à récupérer après 4 ans d'amortissement، يعني طلبوا منا تشوفوا من خلال واحد 4 سنين دازت شحال غادي تبقى لينا القيمه ديال هاد الماتيريال. ابري 4 ans on a déjà amorti، كنا كل عام كنقصوا في هاديك لا فالور 20,000 درهم، يعني غنشدو 20,000 درهم غنضربوها في 4 ans غتعطينا 80,000. دونك il reste 20,000. كيفاش حسبنا حنا هاد 20,000؟ pour obtenir cette valeur en faisant 100,000 moins 80,000 est égal à 20,000. C'est la VNA. Donc, la VNA est égale à la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée moins la somme des amortissements. Il y a la somme des amortissements ou la somme des dotations ou bien des annuités. Le système d'amortissement, comme nous l'avons dit, des systèmes qui appliquent l'entreprise. يعني l'entreprise qui applique واحد السيستم قبل ما تشري الماتيريال. يعني ملي كتشريها كدوز من واحد البروسيدور كديكلاري بها سوا غادا تخدم بها امورتيسمون كونستون ولا ديغريسيف.
يعني بالنسبة لهاد الموديل هذا متعمق بزاف ديال صحاب الفيسكاليتي. On distingue deux systèmes. A, amortissement linéaire ou bien constant. B, amortissement dégressif. Amortissement constant. L'amortissement constant ou bien l'amortissement linéaire repose sur les principes suivants. On fixe une durée prévisionnelle d'amortissement. يعني كتكون عندنا واحد لا durée prévisionnelle d'amortissement عندنا في l'exercice. La VNA est considérée comme nulle à la fin de la durée d'amortissement. يعني أنا ملي غنكون خدام في واحد l'exercice خاص ال VNA ديالي تخرج ليا nul يعني est égal à 0. Les dotations annuelles sont calculées sur la valeur d'origine. يعني les dotations annuelles كنكالكوليوهم على base de la valeur d'origine. يعني إلا بغيت أنا نخدم واحد l'exercice obligatoirement خاص تكون عندي la valeur d'origine et la durée ou bien le temps. soit تكون la durée soit يكون le temps. soit يعني كيفاش أنا غنحسب هاد la dotation annuelle. soit la valeur d'origine sur n يعني سميناها هي la durée ou la valeur d'origine fois le temps. Exemple, une installation technique d'une valeur de 50 000 dirhams. Pardon, une installation technique d'une valeur de 500 000 dirhams est amortissable sur 8 ans. Première méthode, la dotation est égale VO sur N, نجدو la valeur d'origine 500,000 درهم غنقسموها على 8 غتعطينا 62,500. الميثود الثانية غنخدمو بلا valeur d'origine fois le temps. نقلبو على لو طو هو الأول. لو طو est égal 100 sur N est égal 100 sur 8 est égal 12,5. Donc la dotation est égale 500 000 fois 12,5 est égal 62 500. يعني les deux méthodes عطاوني même résultat. يعني سوا نعقل على الأولى سوا نعقل على الثانية، من الأحسن نعرفهم بجوج باش أي إكسيرسيس نخدمو سيغ بلاص منلقاش فيه واحد ديفيكولتي. نشوفو واحد بتي أبليكاسيون. ان ماتيريال دو ترونسبور أكي دائما يعني بالنسبة للناس ديال لافاك بالخصوص لافاك صحاب الباك وشوية يعني صحاب السونتر، كلمة أكي أكيس أو بيان أكيزيسيون أكيغيغ. نعرف راسي غادي نشري واحد الماتيريال ما غنمشيش لي شارج هادي بوغ انفورماسيون. Un matériel de transport acquis le 1/7/2012 a une valeur de 200 000 dirhams et amortissable sur 5 ans. Calculé dotation 2012, 2014, 2017. هنا دابا غادي نطبقو العلاقة ديال لا دوتاسيون. La dotation en 2012. La dotation est égale à la valeur d'origine fois le temps fois n. هادي هي العلاقة ديالها. سي لا ميم اللي شفنا قبيلة. هادي زيد عليها n حنا غنعرفو علاش. حنا شرينا الماتيريال في لو 1/7/2012 شريناها au cours de l'année وقلنا اننا كنحسبوها انيال يعني على فان داني. حنا غادي نحسبو لو نومبر دي موا اللي خدمات فيه في داك العام. غنحطو لا فالور دوريجين فوا لو طون فوا 6/12. هاديك 6/12 منين جبناها؟ خدمنا بها من شهر 7 من شهر 7 حتى لا فان داني كملات معنا 6 موا يعني 6/12 حيت العام فيه 12 شهر. dotation 2014 VO fois T ou VO sur N
علاش درنا هاد الحالة هادي بحال هكايا في 2014؟ حيت في 2014 عندنا العام كامل خدمنا بها. داكشي علاش درنا لا فالور دوريجين فوا لوطو، ولا نديرو لا فالور دوريجين سور لا ديغي. غيعطينا 40000. دوطاسيون 2017 غنخدموها بحال ديال 2012. علاش؟ باسكو ما مكملاش معانا العام كامل. لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان. الا كانت شي حاجه ما مبسطاش ما مفهوماش خليوها ليا في كومونتير، وان شاء الله نجاوبكم عليها. وان شاء الله مازال غادي نلوح دي زيكسيرسيس، او بيان لا سهل الله نديرو ان لايف، ما عندي حتى مشكل. tableau au plan d'amortissement linéaire. Le tableau d'amortissement linéaire, c'est un tableau qui retrace les éléments d'amortissement, ou bien depuis sa date de mise en service jusqu'à la fin de la durée prévisionnelle d'amortissement. كما قلنا دابا في هاد لابليكاسيون بريسيدون، كاين بعض المرات كتاخد لونتربريز ان ماتيريال في الاول ديال العام، يعني لو ان ان، او بيان كتاخدها او كور داني. يعني هاد لو طابلو هذا يوضح ليا كلشي من نهار تشرات حتى النهار غادا تسالي لا ديغي ديالها بريفيزيون. عندنا ان ابليكاسيون هنايا بيان ديتايي مشروحه مزيان افيك ان طابلو فيه الكوريج. ان ماتيريال دو ترونسبور ميس اون سيرفيس لو 5/10/2002، خديناها او كور داني à une valeur de 180 000 et amortissable en linéaire. يعني غادا تامورتيسا بواحد السيستم لينيير هو اللي كونستون، يعني ديك لا فالور ديالو غتبقى كونستون. حنا غنشوفوها كيفاش sur 5 ans. Travail à faire, dresser le plan d'amortissement. اول حاجه قبل ما نبداو حنا غادي نتخاسيو هاد البلون دامورتيسمون. البلون دامورتيسمون كيتكون من لي زاني كما كتشوفوا معايا، لي زاني، لا باز d'amortissement, le taux, la dotation, cumul d'amortissement et la VN. Les informations très importantes باش بإمكاني نخدم هاد l'exercice هي la valeur d'origine, N, la durée et le taux. غنحسبو 100 sur 5 غيعطيني 20%. Les années في 2002 شديتها في لو موا 10. غنولي ندير واحد الطريقة، يعني اللي عارفها مزيان، اللي ما عارفاش غادي يعرفها دابا. في الكالكيلاتريس دائما نولي ندير 13 موان داك لو موا اللي عندي. باغ اكزومبل عندنا لو موا 10، غندير 13 موان 10 غتعطيني 3 موا. كيفاش؟ يعني خدمت بها شهر 10 شهر 11 شهر 12، هما 3 موا ولاو عندي دابا. يعني في 2002 3 موا، 2003 12 موا عام كامل، 2004 عام كامل، 2005 عام كامل، 6 عام كامل، 2007 خديتها 9 شهور. علاش؟ باش نكمل 5 سنين ديال لا ديغي دو في. انا غنبدا نحسب عاوتاني، عدينا 3 شهور، عام و3 شهور، عامين و3 شهور، 3 سنين و3 شهور، 4 سنين و3 شهور. شحال خاصني باش تكمل 5 سنين؟ كنديرها في لاني الاخرى هي 9 شهور باش كملت بها لا ديغي دو في اللي عطاونا. لا باز d'amortissement ou bien la valeur d'origine ou bien la valeur d'entrée كتبقى لا ميم 180,000. بوركوا؟ باسكو انا خدام دابا في لامورتيسمون كونستون لينيير، ما كتبدلش لا فالور دوريجين. ردوا معايا البال في هادي، حيت غيكون واحد الطابلو اخر في لا سيونس الثانيه غنشوفو لا فالور دوريجين كتبدل، يعني الكونستون ما كتبدلش فيه لا فالور دوريجين. لو طو حسبناه قبيله هو 20، غيبقى تا هو كونستون لا ميم ما غيتبدلش. ابخي غنجيو كالكيليو لي دوطاسيون. كومون كالكيلي لا دوطاسيون؟ كيما قلنا لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان. فهاد البروميير لين عندنا 180,000
فوا 20% فوا 3 سيغ 12 حيت عندنا 3 موا هي 9000. 2003 عندنا عام كامل شدينا لا فالور دوريجين فوا لو طون اكسيتيرا تنكملو لي دوطاسيون ميم كالكول. الكيميل دامورتيسمون، الكيميل دامورتيسمون كاينين دو ميثود باش كيتحسب، سوا غادي نطبق العلاقة سوا نخدم بالكالكيلاتريس. نجي للسطر الاول نطبقو فيه العلاقة. كيفاش لقينا 9000؟ 9000 هي لا فالور دوريجين فوا طون فوا ان. لا لين الثانية كيفاش لقينا 45000؟ كاين اللي غيقول لي غنديرو لا فالور دوريجين فوا طون فوا ان، مي هاديك ان هي اللي بغيت نعرف شحال غيكون فيها. غادي نحسبوها، ديرو كالكيلاتريس معايا وشوفوا. 180000 غنضربوها في 20% في 15 على 12. 180000 فوا 20% فوا 15 على 12 غتعطينا 54000. كاين اللي غيقول لي خويا خالد كيفاش لقيتي هذيك 15؟ هذيك 15 حيت انا في لالين الاولى يعني في العام الاول خدمت بها 3 شهور، في 2013 خدمت بها 12 شهر، يعني شحال من شهر خدمت بها من نهار شريتها حتى 2003 في النهايه ديالها 15 شهر. داكشي علاش درت 15 على 12 وعطاتني 45 ونبقى غادي الى اخره. كاينه الطريقه الثانيه ديال الكالكيلاتريس، هي انني غادي نشد 9000 زائد 36000 غتعطيني 45. 45 زائد 36 غتعطيني 81000. 81000 زائد 36000 غتعطيني 117000 إلى آخره. كنعاود نكرر اللي ما فهمش شي حاجة مرحبا، أنا أفوتغ ديسبوزيسيون. لا في ان ا، لا في ان ا شفنا كيفاش كتحسب. كنديرو قلنا كنشدو لا فالور دوريجين ناقص الكيميل دامورتيسمون، هما دايرين تحت منا كاع. أولا ناقص ثانيا، يعني غنشد لا باز دامورتيسمون موان كيميل دامورتيسمون. 180000 ناقص 9000 171 ونبقى غادي بالحساب. باش كنعرف ان الطابلو عندي صحيح خاصني نلقى زيرو على ديغنييغ اني وخاصني نلقى لا في ان ا دو لا كاتريام اني هي لا دوطاسيون دو لا سانكيام اني. هذا يعني هادشي اللي قلت دابا مع قوة الخدمة وقوة البحث حاولت نعرف. باش تعرف التمرين عندك صحيح خاصك تلقى لا فالور ديال في ان ا دو لا كاتريام اني هي لا دوطاسيون ديال السانكيام اني. بهذا القدر نتمنى نكون انني وصلت لكم بزاف ديال لي زانفورماسيون، ونطلب منكم التشجيع وانني مازال ان شاء الله غادي نزيد نوضح اكثر باذن الله. وشكرا لكم كاملين، وكما قلت لكم اللي عنده اي سؤال يخليه لي في كومونتير.